بمكونين 2 بس هنعمل قطع الشوكولاتة الرهيبة دي، طعمها يجنن. اولادك هيحبوها، وحطيها بقى في اللانش بوكس، وكمان تنفع للدايت. دوسي لايك. ومعاكم سيمونة. تعالوا اقولكوا عملت ايه. وفي طاسة على النار هحط 2 كوب من الشوفان الحبة الكاملة، هبدأ اقلب فيهم لحد لما يبقى لونهم كده. بصوا هو ده اللون المطلوب. هنضيف معلقة كاكاو خام صغيرة، ربع معلقة من القرفة، لو مش بتحبي القرفة استغني عنها. هنضيف 3 أو 4 معالق من العسل النحل، وهنبدأ نقلب كويس. هبدأ اجيب كيس السندوتشات وهبدأ احط كل الخليط ده على الكيسة واوزعه كويس جدا. هنا بحط كله وابدأ افرده كويس. هجيب كيسة تانية واحطه فوقيها وابدأ افرده واحطه في التلاجة حوالي نص ساعة. هنا كده نص ساعة عدت، بدأت اقطعه بالسكينة. ممكن تقطعيه بايديكي، تقطعيه بالسكينة، يعني في كلتا الحالات هو مش هيتساوى قوي، يعني هتطلع قطع مش متساوية قوي، بس بجد طعمها يجنن. هنا بجد عايزة اوريكم بقى شكلها. بصوا شكلها كده، طلعت قطع، هو كده طعمها حلو. بس تعالوا اقولكم هعمل ايه تاني. هبدأ اجيب بقى شوكولاتة. بصي شكل الشوكولاتة دي اللي استخدمتها. هبدأ اسيحها على بخار مية، ممكن تسيحيها في الميكرويف. هنزل قطعة قطعة لغاية لما ايه خلص كل القطع. بجد طعمها رهيب. الشوكولاتة خلاص جمدت عليها. عايزة تزوقيها بقى تحطي شوكولاتة شيبس من فوق، تحطي حاجة تانية براحتك. عايزة تسيبيها سادة اوكي، بس طعمها وهمي بجد. انا بحب اكل جنبها فراولة، مش عارفة ليه بس هي طعمها حلو قوي مع الفراولة. بصوا شكلها بقى من جوه عامل ازاي، تحفة. ما تنسوش تتابعوني، فولو للصفحة وسبسكرايب للقناة. لو عجبكم الفيديو لايك وشير.